يقولون الإنسان إذا تعلق بالسيدة فاطمة سلام الله عليها فاطمة الزهراء هذا يكون مميز، وأي عمل تنوي لفاطمة الزهراء يكون مميز، وأي شيء بحياتك تربط بفاطمة يكون مميز. ولهذا أتخطر أحد العلماء يسأل الشيخ عباس القمي رضوان الله، عرفوه عباس القمي صاحب كتاب مفاتيح الجنان، هذا الكتاب العظيم اللي تلقوه بكل مكان. إخواني تدرون أنتم ايش قد أكو كتب أدعية كتبها العلماء؟ آلاف مؤلفة. كل فقيه عنده كتاب دعاء. ايش معنى هذا الكتاب تميز؟ وأكو كتب أضخم وأهم وأوسع من كتاب مفاتيح الجنان. شنو سر هذا الكتاب؟ أحد العلماء يسأله الشيخ عباس بآخر أيام حياته، قال له شيخ عباس أنت شنو سر هذا الكتاب اللي تميز بهذا الشكل؟ الشيخ عباس التفت له قال له السر معروف. قال له أنا ألفت كتب كثيرة كنت أتوقع أنه راح تأخذ مديات مساحة بس. قال له هذا الكتاب أول ما بديت به انويت لسيدتي ومولاتي فاطمة، انويت كل هذا الكتاب لروح سيدتي ومولاتي الزهراء. فهذا السر، وقضية مجربة، علماءنا يذكرون، فقهاءنا يذكرون، أنتم جربوا.